السلام عليكم public les fans، معكم كازاوي نيمو سيترويل 2015. انتم كتشاهدوها صباغه lamiso، بنوات نقايه، كلشي نقي فيها. انتم كتشاهدوها من القدام. تحية لل public و les fans، انتم الكازاوي ديما كيعطيكم سيارات magnifiques. البنوات ناضيين، كلشي ناضي. l'état ديالها ال gauche كي دايره، انتم كتشاهدوها من الفوق، من الجناب، من القدام، كلشي كنعطيه لكم. دابا غادي ندخلوا القدام. انا غادي نعطيكم l'état ديال اللور ديال السياره. نتوما كتشاهدوها سيارة magnifique. باش كتعرفوا كازاوي كيشد l'état à gauche à droite. سيارة magnifique، ما كسيده ما ضرب، la peinture lamiso. نتوما كتسمعوا وكنشاهدوا السياره. l'état ديال ال gauche à droite avant هي صباغه lamiso. ديما هاد les coins كنعطيهم لكم، ديما شي عود سيارة غنعطيكم من اللور ديال السياره. وعود ouverte la voiture، la sienne، ouverte la voiture. حل. هانتوما كنشاهدوا من القدام l'état ديال ال droite. ديما هاد الحوايج كنعتمد عليهم انا، هاد الحوايج باش كتعرفوا الطوموبيل repère ديالها، ما كاين لا كسيده مقلوبة لا والو. دابا نعطيكم الباب ديال اليمين. كتشوفوا هاد الحوايج ديما كنوريكم المونطات. طابلو هادو كتشوفوه كي داير magnifique، فيها ال climat، فيها كلشي الداخل ديالها. انا كنصور لكم اللور ديال الطوموبيل بخير وعلى خير. انتم كتشاهدوا كلشي. سيارة ما عندي ما نقول، انا مهني كنعطيكم ال repère. انتم كتعرفوا lamiso d'origine، ما كاينش شي حاجة ما كايناش. انتم كتشاهدوا و double coulisse. هذه نيمو سيترويل double coulisse magnifique. كنعطيكم ثقة على جداره السياره. باش كتعرفوا هاد البنوات هما نقايه، واعتمدوا على هاد ال repère اللي كنعطيكم، وهاد الحوايج مهمين. هانتوما اربعة كاع. وانا غادي نعبر لكم ال côté ديال ال gauche avant. هانتوما اعتمدوا على هاد العبار هذا مخير، واعتمدوا على هاد العبار هذا ناضي. كما كتشاهدوا انا نعطيكم السيارة من جهة conducteur. هاد الطابلو كتشوفوا les options ديال ال compteur. انتم كتشاهدوا كلشي امور فيها، ال climat فيها، كلشي انتم كتشاهدوها. ها البيدارات ديالها، ها الباب ديال ال conducteur، l'arrière porte، ال garniture، كلشي magnifique. les entrées سنابو ديال الكواتشو، راه ما بغيتش نبقى نجبد لكم بهذوك الكواتشوات. ها انتم هادو les points soudure، ها هما راه كنجبدوهم باش كتعرفوا هذاك الشيء راه facilement كيركب. والحمد لله الامور. هاد بيسرينا كتشوفوها، سيارة magnifique معتبره. حنا كنجيو للباب ديال اللور. بحال هاد الحوايج كتعتمدوا عليهم، كنقلبوهم لكم باش ما هادو هما الحوايج الاساسيين كيوريهم الكازاوي. ال repère ديما هاد les points soudure هما الطوموبيل. ها باش كتعرف plafond راه باقي d'origine. هاد ال côté à gauche avant هو les points soudure هما كتشوفوا عند ال charnière ديال الباب. البيبان تا هما راهم d'origine ب les points soudure، ما محجونيش. صباغه lamiso ديالها ال gris argent. الحمد لله. هاد الطابله، هاد البيسرينا، انتم كتشاهدوا راه كنعطيكم شي حاجة magnifique. انتم كلشي باقي كلار، وغنعطيكم حتى ال plafond من الفوق. ها شتي كيفاش داير الصورة ديال ال plafond. وتحية لكم كبيره. وهاد السيارة اللي بغاها مرحبا يتصل بيا على الهاتف ديالي في ال profil، الكازاوي خالد خبير السيارات امبا. دابا انا كنعطيكم واحد الصورة باش تشاهدوني مزيان مع السياره. تحية لل public و les fans، جميع المدن المغربية وخارج المغرب، الجالية تحية بكل احترامات، وكل هما كيشاهدوا الكازاوي. سيارة نيمو انتم كتشاهدوني انا معها. تحية لكم كبيره. واللي بغى سيارة à vendre، البيع، والموديل ديالها 2015، واللي بغاها راه حتى ال prix راه غنهضر معاكم على الواتساب ولا على الهاتف. ومرحبا وتحية كبيره، وديما abonnez، j'aime. شكرا لكم.